نمشيو لاحسن لاعب افريقي. نغمضوا عينينا، خصنا نعطيوها الحكيمي. العام اللي فات كنا خصنا حكيمي اللي غادي ياخذها، ما تعطاش، مشات لاوسيمان. اوسيمان يتواجد حاليا كيلعب مع غالاتا سراي، ما كيديرش شي اداء اللي جيد، ما يجيش عاوتاني هذا العام يعطيوها ليه، راه ما يمكنش. حكيمي المليوي تألق في كأس ديال الشان. محمد صلاح اظن احتمال كبير وال logique كيقول حكيمي خصو يدي ballon africain بدون مجامله. غادي نمشيو لاحسن لاعبه اناث، التواجد ديال سناء المسودي وديال غزلان الشباك لاعبة المنتخب الوطني المغربي. غزلان الشباك تستحق لان قدمت اداء رائع في هذه كاس افريقيا الاخيره، ولكن اللاعبه النيجيريه لاعبه اجيباد، صراحة الاسماء ديالهم صعبه، خصوصا اللاعبات النيجيريات كنلقاو صعوبة في النطق ديالهم. اللاعب النيجيري كتلعب مع باريس سان جيرمان، احتمال باش غتكون هي اللي غادي تحرز اللقب احسن لاعبه افريقية على ما اظن، بانها قدمت اداء جيد في كاس افريقيا الاخيرة وكذلك مع باريس سان جيرمان. غزلان الشباك حاليا انتقلت للهلال السعودي، وحنا دائما بغينا.